عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديد على قيصر كيم فونتي ان. واليوم باش نعملو prank calls. الو. احمد، اسمع، راني شبت في خيط، قلت لك في الوحدة هذيك كلمة وشدوني جماعة الحاكم، أنا في المركز انا. وين انت تو؟ في المركز غادي. عليه؟ مش عارف عليهم، جوني الصباح، ريت خرجت الصباح من الدار ريتهم déjà هم في زارو، فهمت؟ شدوني حاصير. ما تقولش للدار، فهمت؟ ما تقولهمش راك تشد، وكان كانت تنجم تجي ولا شوف شكون تخيل انت وياه بجار 40 واحد. اش بيك انت؟ عادي جايك تو. باهي، انت تبطل. لا، تو انا جايك. باهي، اسمعني اسمعني، قالوا لي راهو بكري قالوا لي خلي كان بعد 5، معناها باش يجوا شكون نادي شكون. اش بيك انت؟ شنو مشكلتك؟ معناها هو واحد يقول ان عظمه بن احسن ولا شنو؟ لا، قالوا لي برك معناها juste كيك ما لقيت ما نعمل احمد، تو حلت راني. راني جايك تو انا. ما تجيش تو، مش يدخلوك راهو تو. غادي اعطيك انا وما. لا لا، من غير ما تجيبهم، من غير ما تجيب، خلي من بعد. اسمعني، في 5 هيالي يا نرمين معانا؟ اي نرمين. تعرفي مهدي بن حسان؟ اي نعرف. تشد البارح على نلقوا تحليل موسخ، اعطانا numéro ك باش يكونتاكتيك. الو؟ نسمع فيك. باهي، هاو معاك. الو. وين؟ انا وين انت؟ شو تحكي؟ شنو تحكي؟ انت شيء فتنجم تهبطي انت ولا؟ نعم؟ نجم تهبطي ولا؟ شنو هي اللي تحكيها الصباح؟ باهي، اسمعني اسمعني، يا بركة امس ما قلت لك شنو الحكاية واليوم الصباح انا شدوني، فهمت؟ هذاك علاش شدوني تحليل هناك، تحليل مصر. الو. باهي، اسمعني، من غير ما تقولي للدار، فهمت؟ ما تقولهمش. كيفاش؟ شنو الحكاية مهدي هذه على الصباح؟ باهي، ما تقوليش للدار، انا حبيت نقول لك انت وكا، ما تقوليش للدار، ما تقولي حتى حد. هي ومن بعد شنو الحكاية؟ نلقاو تو نتصرف وحدي، تو نكلم شكون يعمل محامي نتصرف. مهدي. ها؟ شنو؟ شنو عندك ما تعمل؟ هكا هو، برك حبيت نقول لك هكا هو. شنو؟ برك حبيت نقول لك هكا هو. تحب نطلب أمك؟ لا لا، ما تطلبش حتى حد. ما عادش نطلب أمك ولا أبوك. لا لا، ما تطلب حد. ايوا كيفاش؟ انت يا حبيبي ما حشيتهوش هذه تو. باهي، اسمعني اسمعني، يا ريت من غير ما تعمل حد، ما تكلمي حد، فهمت؟ نشوف احنا الحكاية وخدمة ما شدوش هوا عندي، فهمت؟ déjà شدوا معايا تحليل قديم، فهمت كيفاش؟ شدوا خرجونا الحكاية كل 5 أيام. باهي، اسمعني اسمعني، باهي، ما تقول لحد ورد بالك على روحك. حتى لك على الو. الو، زهرة معايا؟ اي. باهي، رئيس ما رئيس، اسكت اسكتي. الو، oui، رئيس مركز بتاع قفصة معاك. اي بعد. سروال كنت قاعد شنو بعد تربط راه. باهي، وين انت؟ الدار. شبيك قبيحة سأل. باهي، اسمعني، عندك طفل اصحاب انت وياه وتشد على معناها في خير نتاع زرت واحد. اخر contact نقول contact معك انت. اي شكون هذه؟ ايه، من غير ما نقول لك شكون. تعرفها déjà واحد. باهي شكون؟ هي شكون تعرفيها قلت لك. انت شكون؟ انت شكون؟ قلت لك رئيس المركز تاع حرس في قفصة. هاي هاي هاي. نسيتها؟ هاي هاي. هاي مريض بالالزهايمر زاد. باهي حسيب غير متربي معاك، انا مازلت متربي معاك. هاي باهي تنجم تجينا تو ولا نجوك نحن معناها بالقوة معناها تحب. هاي جوني. تحب نجوك انت بالقوة معناها؟ هاي. باهي حضر الفاليز نتاعك وانا جايينك. باهي هاي. باي. شنو اسمعني ريت هذه قضية أخرى ريت داخلت لك. باهي شنو؟ هذه قضية أخرى داخلة فيك معناها، افهم كيما تحبها أنت. ماشي. مثال باهي زهرة مريض. هاي باي. شوف في السكواي. لا شرقت اللي فاهم شرق. الو. الو اسلام، امال الدولسي معنا؟ اي. معك مركز قفصة، شدنا groupe في على ترويج مادة الزطلة وعطانا اسمك. سمحت كان هذه نكتة فهي ياسر باينة. أختي هذه مش نكتة. عندك وهيك نكونوا كملنا معاكم الفيديو تاع اليوم. انا ما عملت حتى شيء، ما عملت كل شيء. كان عجبكم الفيديو اعطوه like، وتحبوا تشوفوا فيديوهات اكثر subscribe، وفي les commentaires اعطونا رايكم شكون تحبونا ن prank المره الجايه. بلا دلال. Bye. واليوم باش نعملوا prank calls. وكلا.